الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر. ايه الحكايه؟ ايه القصه؟ تعال نشوف. بس قبل ما نيجي نشوف، لو لسه مش متابعنا اعمل لي متابعه ولايك وشير للفيديو عشان نوصل لكل جمهور النادي الاهلي، واي حاجه تيجي من ريحه الحبايب. السلام عليكم. كابتن حسين لبيب رئيس نادي الزمالك طلع بتصريح عجيب وقال ان الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر. طبعا النادي الاهلي كان رافع على الزمالك قضيه انه يشيل نادي القرن من على اليافطه بتاعته، لان دي العلامه التجاريه المسجله باسم النادي الاهلي. فيبتكروا مصطلح جديد علشان يحطوه على اليافطه بتاعتهم ان الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر. تحس ان هم عايشين في كوكب تاني، تحس ان هم مش مستوعبين ان لما رئيس نادي يطلع يقول تصريح زي دوت وكل الارقام وكل البطولات وكل الادله عكس ده تماما، بماده للسخريه، ماده للضحك، لا اكتر ولا اقل. ايه الحكايه؟ ايه القصه؟ تعال نشوف. من سنين فاتت وانا بلف وادور واحكي الحكايه دي، دخلت في كل سوق وحكيت الحكايه دي. يا اهل مصر اسمعوا لي، نادي الزمالك ده هو اكبر قلعه رياضيه في مصر. امال انت اكبر قلعه رياضيه في مصر. هنكدب من اولها. احنا الواحد مننا ب20، لا 20 ولا 21 ولا 22. انت اللي قلت كده صح؟ وربنا معنا، دي اختي معنا. فاحنا الواحد مننا ب20 فعلا. انت بتألف كلام من عندك، ما تألفش كلام وتعمل اسفين. اللي جاب ايه؟ اللي جاب ايه؟ اللي جاي طعم الاسود حلو قوي. أيوة. سيبنا بيه. البسوا الاسود بيخافوا منه. يمي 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 خاف يا عيد. يمي يمي يمي. سي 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 سي. الواد ابراهيم فين؟ اشوفكم الفيديو اللي جاي.